اللهم إنا نسألك أن تجمع شمل المسلمين يا رب، اللهم اجمع شمل المسلمين، اللهم اجمع شمل المؤمنين، اللهم وحد صفهم، وحد صفهم، وحد صفهم يا كريم. ارفع راية القرآن والدين، وانصر عبادك يا ربي في كل مكان. اللهم احفظ مصر وأهلها، احفظ مصر وشعبها وجوها وأهلها وبحرها، واجعل مصر في أمانك يا رب، اجعل مصر في ضمانك يا رب، اجعل مصر في كفالتك يا غني. احفظ مصر من كل مهروم، من كل مكروه وسوء. اللهم احفظ مصر من كل مكروه وسوء، وسائر بلاد المسلمين. إلهنا وسيدنا ومولانا يا منزل الكتاب، يا مجلي السحاب، يا هازم الأحزاب. إلهنا يا هازم، يا هازم الأحزاب، اهزم الصهاينة، اهزم الصهاينة يا ربي، اهزم الصهاينة يا ربي، اهزم الصهاينة يا ربي، اهزم الصهاينة يا قوي يا متين. شتت شملهم، فرغ جمعهم، اجعل يا ربي غزة مقبرة لهم. اللهم لا تخرجهم إلا منكسرين منهزمين. اللهم شتتهم يا رب العالمين. اللهم يا من نصرت الحبيب في خيبر، اللهم انصر عبادك وانصرهم يا رب العالمين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم، اللهم ثبتهم، اللهم قوهم، اللهم إنهم جوعى فأطعمهم يا ربي، حفاة جوعى ليس لهم إلا أنت يا أرحم الراحمين. فأنزل عليهم يا رب العالمين من دفئك وبردك وعطفك ونصرك يا قوي يا متين.